السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحياة حلوة مع أيمن العربي، بالطاقة الإيجابية والسعادة والأمل وكل شيء جميل بنلتقي في برنامج الحياة حلوة. دايما الطاقة الإيجابية أهم ما بيميزنا، بنحب دايما الطاقة الإيجابية، نحب نديكوا دفعة للأمام، نحب نديكوا أمل في بكرة، نحب نشوف الحياة أجمل، ما نحبش نقف متجمدين، لازم ننطلق علشان تكون الحياة حلوة. وبالحياه حلوه بتدينا الطاقه الايجابيه، بتدينا النشاط، بتدينا العمل، بتدينا النجاح، بتدينا الجمال، بتدينا كل حاجه الطاقه الايجابيه. دايما خليك انسان ايجابي، بلاش تكون انسان سلبي. عايز تنجح في حياتك خليك انسان ايجابي، خليك عندك طاقه ايجابيه، ما تقعدش جنب حد عنده طاقه سلبيه. اي حد بيجيب لك احباط ما تقعدش جنبه، اي حد بيكلمك في مواضيع نكد ما تقعدش جنبه، اي حد بيكلمك يجيب لك احباط ما تقعدش جنبه، اي حد بيحاول يكسر مقاديفك ما تقعدش جنبه. دايما لما تيجي تتناقش مع حد او تقعد مع حد وتحب تقعد معاه، اكيد بتحب تقعد مع اللي بيقول لك انت حلو، اللي بيقول لك انت كويس، اللي بيقول لك كمل، اللي بيقول لك انت بتعمل حاجه ما حدش بيعرف يعملها، اللي بيقول لك ان شاء الله هتنجح. لكن في حد يقعد تقعد جنبه يقعد يكسر مقاديفك، يا عم انت مش عارف تعمل حاجه، يا عم ده انت هتسقط، يا عم ده انت مش عارف ايه، يا ستي ده انت مش نافعه، ده انت لا. الناس دي طاقه سلبيه، ما تقعدش دايما جنب الناس الطاقه السلبيه. حاول علشان تنجح في حياتك وتكون ناجح، حاول تكون مع الناس اللي عندها طاقه ايجابيه. اوعى تتعامل مع حد طاقه سلبيه. الست الكئيبه اللي شكلها كئيب، اللي دايما معقداك في حياتك وتحاول توقفك، اركنها على جنب وكمل مسيرتك، هتلاقي نفسك بتنجح. لو انت عندك طاقه ايجابيه ومعاك ست في البيت جايبه لك اكتئاب وما بتدكش دافع للامام ودايما عندها طاقه سلبيه، ما تكلمها في حاجه تلاقيها جايبه لك احباط، ابعد. ابعد على طول، شوف اللي يديك طاقه ايجابيه. شوف حد صاحبك يكلمك في طاقه ايجابيه، يقول لك انت حلو، انت كويس، انت ناجح، انت بتنجح، ده بيديك طاقه ايجابيه. لكن الست، في ست بقى اللي تنجح اللي هي بتقول لك وانت نازل، تقول لك ربنا يصلح حالك، ربنا ينجحك، الله ايه اللي بتعمله ده جميل، سمعني، وريني، فرجني. دي ست بتديك طاقه ايجابيه، دي تبقى معاها، دي تحاول تتكلم معاها لانها بتديك طاقه ايجابيه. لكن الست اللي بتجيب لك طاقه سلبيه ابعد. الصديق اللي بيديك طاقه سلبيه ابعد. اي حد بيديك طاقه سلبيه ابعد. لو عايز تنجح في حياتك خليك دايما مع الطاقه الايجابيه. دايما الناس اللي بتضحك، الناس اللي وشها مبتسم، خليك مع الناس اللي وشها مبتسم. انت لو عاشرت ناس وشها مبتسم وناس بتديك طاقه ايجابيه، انت لو عندك 60 سنه هتلاقي عندك 40 سنه، هتلاقي عندك 30 سنه. لان الناس دي بترجعك لورا، بترجع سنك لورا، لان انت معاهم بتحس بالطاقه الايجابيه. الطاقه الايجابيه بتدي طاقه للحياه، طاقه ان انت شايف نفسك صغير، طاقه ان انت حاسس ان انت لو عندك 60 سنه شايف نفسك عندك 20 سنه. لان الناس بتديك امل في بكره، بتديك امل ان انت لا، انت احسن من ناس كتير، انت حاجه ما حصلتش، انت شايفينك شباب على طول. لو انت صغير الناس بتديك طاقه، بتحس ان انت لا، ده انت حد عاقل، حد ناس بتقول لك ده ايه ده انت بتعمل حاجات ما بيعملهاش الكبير، فانت بتحس ان انت حاجه كويسه، تديك دفعه لقدام تنجح. خليك دايما مع الناس اللي تديك طاقه ايجابيه، بلاش الطاقه السلبيه. عوامل النجاح كتير زي ما قلنا، خاصه للناس اللي هي خلاص بدات مشارف حياتها، بدات الحياه مع حياتها العائليه واتجوز وبقى عنده بيت وبقى عنده اولاده. الناس دي بتبقى بتبني حياه جديده، بيبقى محتاج حد يسند معاك، يشيل معاك علشان تطلع لقدام وتنجح. اول حاجه للنجاح ان لازم يكون في توافق في الافكار، توافق في الافكار. لازم انت تكون واخد حد طبعه زي طبعك بالظبط. لو طبعه زي طبعك هتلاقي الحياه بتمشي قدام. لو انت عندك طاقه ايجابيه وهو عنده طاقه ايجابيه هتلاقي نفسك بتنجح. لو هو بيفكر زي ما انت بتفكر هتلاقي نفسك بتنجح. لو هو دايما مخليك شايف الحياه جميله بشكله العام، اللي هو دايما مهتم بنفسه وشكله جميل وبيقابلك حلو وبيكلمك حلو، هتلاقي نفسك شايف الحياه حلوه فهتنجح. لو هو دايما بيتحرك معاك رايح في مكان وعندك نجاحات وبيحاول يساعدك وبيتحرك معاك، هتلاقي نفسك بتنجح. لكن مع الناس اللي بتديك طاقه سلبيه ابعد، وخدها من نصيحه ابعد. لو انت عايز لسه هتتجوز شوف حد افكاره زي افكارك، لو بيفكر زيك هتنجح. لازم يكون الطباع واحده،
لان احنا بيبقى فيه طباع كتير عكس بعضها لما الناس تيجي بتحب ولا بتخطب، وانت بتتغافل عن كل ده علشان بتقول انا بحبها، ده انا بموت فيها ما اقدرش اعيش من غيرها، وبتهيأ لك كل الكلام العبط ده اللي بيشوفه في الافلام. لكن مع الواقع الحياه بعد كده بتلاقي كل ده انعكس عليك. لو هي طباعها غير طباعك بتلاقي الحياه فاشله، ما كنتش انت بتنجح بنفسك وتحاول تعدي بنفسك لان انت عندك طاقه ايجابيه وعايز تجري لوحدك تجري لوحدك، مش هتنجح. لان اللي معاك بيجيب لك طاقه سلبيه، حد سلبي كل افكاره سلبيه، شكله سلبي، طباعه سلبيه، كل اللي بيفكر فيه سلبي. فتلاقي نفسك لو انت بقيت زيه هتلاقي نفسك بتقع بتقع بتقع. ولو عندك 40 سنه هتلاقي عندك اكن عندك، لو بصيت في المرايه هتلاقي عندك اكنك 80 سنه. فما تحاولش لما تيجي تتجوز تاخد حد عكس طباعك، ده بيفشل الحياه لان ما بيساعدكش في حياتك. لان انت بتبقى ماشي كده وهو ماشي كده فعمركم ما تتقابلوا، لان الافكار مختلفه. لازم يكون في افكار متوافقه يا جماعه، لازم الطباع زي بعض علشان تنجح. حد بيحب الخروج فلازم انت تكون زيه بتحب الخروج. حد بيحب يضحك ومبتسم على طول كده للحياه، فلو ان هو كئيب قول لي هتعيش ازاي مع انت حد كئيب مبوز على طول دايما شكله كئيب؟ طب انت راجل مرح وبتحب الضحك ومعاك ست كئيبه، طب هتضحك ازاي؟ طب هتعيش حياتك ازاي؟ طب هتنام بالليل ازاي مبسوط وانت معاك ست كئيبه دايما كئيبه؟ لو انت راجل معاك راجل كئيب بيحب الكآبه وانت ست مرحه وحلوه ومنظره نفسك كل يوم ولابسه حلو واقفه قدام المرايه وشايفه نفسك ملكه جمال، ومعاك راجل كشري ورخم، طب انت هتكملي حياتك ازاي؟ فدايما بنقول يا جماعه الطاقه الايجابيه من اهمها واهم اشياء النجاح التوافق في الافكار. لازم تاخد حد طباعه زي طباعك تقدروا تكملوا المشوار مع بعض وتنجحوا بعض. لكن لو انت واخد حد زي ما قلنا طباعه عكس طباعك، انت راجل بتحب الكوره ومراتك ما بتحبش الكوره، فانت مصر كلها بتتفرج على على منتخب مصر ماتش شغال، ولا الاهلي والزمالك والدنيا مولعه والرجاله والحريم والعيال وكله بيتفرج على الماتش، وانت معاك واحده ست قاعده في المطبخ بتعمل الاكل ولا بتعمل الغسيل. حبكت وقت الماتش اللي انت المفروض ان انت اللي قاعد بتتفرج فيه والدنيا جو حلو وخيال، تلاقيها قاعده تعمل لك تغسل، قاعده في الغسيل، قاعده بتطبخ، قاعده في المواعين. يا ست تعالى اتفرج على الماتش تقول لك انا ماليش في الكوره. حضرتك هتقوم واخد بعضك ونازل على تحت رايح على القهوه او على الكافيه وقاعد تتفرج مع حد افكاره زي افكارك. تروح تقعد مع اصحابك مع واحد صاحبك بيفهم في الكوره وهتسيب لها البيت وتطفش. لكن لو هي ست بتفهم في الكوره وبتعمل لك جو حلو وانت قاعد وعملت لك قهوه وعملت لك شاي، انت اهلاوي وهي زملكاويه تقول لك النهارده هنغلبكم وانا مش عارف، دخلتوا في جدل كروي